دائما فكر إنه كيف شكل الملفوف بالأرض. شوفوا سبحان الله، ما شاء الله، الله أكبر، كتير حلوين. كيفكم اليوم؟ من زمان ما صورنا فيديو. تعالوا اليوم ناخذ الأولاد على الحديقة، نشتري شوية أغراض ونغير جو. ومع مين؟ ورودي. وهيك نحن خلصنا مشتريات أغراضنا، ويلا وين نروح؟ نروح عند عبودة وزين. يلا تمام، مشي نزول على مهلك. شو عم تعملوا؟ عم نلعب لعبة. ورود، يا ماما شو عم تعمل؟ يلعب يا سماعي. كيفكم؟ أنا اليوم مو رحت على المدرسة، صرت ألعب بالحديقة. أيوة اليوم ما رحنا على المدرسة، اليوم رحنا عنا عطلة. فوين نزلنا نلعب يا عبودة؟ بالحديقة. ورودة. هذا بيتنا احنا. شوفوا هونيك بيتنا نحنا. يلا عبودة اقعد. صارت سمكة أسود. شو عم بتسوي؟ عمل سمكة. سمكة؟ هي مين بده ياكل السمكة؟ أنا. كلها رمل. ورجيني يا عين، والله حلوة. منيحة. اليوم الجو نحن عنا شمس، فقررنا نطلع من البيت لحتى نلعب نحن وعبودة وورد. شو ورودة؟ يلا تعال، يلا. ايه حلو. يلا 1 2 هوبا، برافو. ياي قوم يلا، برافو. بدك تجرب؟ بس شوي شوي. ها شو؟ يلا يا بطل، يلا عمهلك ما توقع، شوي شوي. برافو. يلا علي بعدها، يلا اللي بعدها. برافو عبود، شد حالك يلا. تعالوا ورجيكم، أنا انتقلت على بيت جديد. شوفوا هربت. شوفوا هاي القعدة هم أحلاها. طبعا هذا المكان الجيران هن اللي مساوينه. الحلو بالموضوع إنه في كتير شغلات مزروعة. شوفي مسروق. عن جد شي بيفتح النفس. لحظة لحظة. هلا هذا على الأغلب ما بعرف، يمكن ريحان. ايه ريحان، ما شاء الله ريحته كتير حلوة. تعال نشوف شو في جوا. يلا. ما شاء الله يا جماعة، لو تشموا بس الريحة، سبحان الله، ريحة بتاخد العقل. ما شاء الله، الله أكبر. تعالوا ورجيكم شغلة كتير حلوة، كنت عم بتفرج عليها من البلكون من عندي من البيت. شوفوا هون الخبازة. أحلى شي كنت دائما فكر إنه كيف شكل الملفوف بالأرض. شوفوا سبحان الله، ما شاء الله، الله أكبر، كتير حلوين. تفرجوا هون في عنا بعتقد هذا السلق، سلق. ما شاء الله عن جد شي بيفتح النفس. وأحلى شي هدول الليمونات، هذا النوع من الليمون بيتاكل هو وقشره. السلام عليكم، شو رأيك؟ ايه ماما. القشر كتير حلو وطعمته كتير طيبة. خلينا اخته. لا ماما لا، حرام ما تلقوا. بس وحدة، بس وحدة. شوفوا ما شاء الله ما أجملهم. هلا بعتقد إنه هذا بصل أخضر، ايه بس هي يمكن نشوف فليفلة، ما بعرف. هاي الحديقة الصغيرة كتير حلوة. في عنا بالبناية جيراننا سوريين هن اللي مساوينها. شوفوا هدول كمان، هلا هدول ما عرفت شو هن، بعتقد الأوليفيرا، يمكن نوع من الصبار. ايه بعتقد الأوليفيرا. دير بالك. ايه بما انه انا اليوم حتى ركزت شوي بالبيت، فحبيت انزل استكشف المنطقة. هلا هاد ما بعرف شو هي، بس بتذكر شي كان بينغلى بينشرب هيك شي، ما بعرف. حبيت انزل استكشف المنطقة وشوف شو موجود، بس عن جد كتير كتير الريف هون كتير حلو. أنا كتير مبسوطة بالسكنة الجديدة. شوفي هون موجودة عادي. عبودة أفندي عم بيعذبني. شو يا عبودة؟ ما شجرة أكادينيو. شو؟ حبيت اخذكم اليوم جولة معي، بما انه الي كتير زمان ما صورت فيديوهات. مع عبودة. شوفوا بيتي آخر طابق. بما انه لي زمان كثير ما صورت فيديوهات، فحبيت اليوم صور فيديو ورجيكم على المنطقة.